وفاة الحجي أبو سالم وأمير، وفاة سامي قفطان بمسلسل خان الذهب. مرحبا متابعينا، جديد بالقناة يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. طبعا مثل ما تشوفون المسلسل قدامكم خان ذهب اللي هي ترند اليوم بالعراق بسبب وفاة سامي قفطان أبو سالم مسلسل خان ذهب، بعد ما شاف ولده اثنينهم يتعاركون أمير وسالم على الفلوس، وتعرفون سالم هو يبوق من جهة ومرته صابرين تبوق من جهة، ويذبون كل هالسوالف والبلاوي براس أمير وزوجته حياة. فسامي قفطان ما تحمل، سامي قفطان هالمرة كلش قاسي بدوره وكلش حلو بنفس الوقت، فإنه ما تحمل. اكو ناس تقول انه مو توفى، والناس الثانية اللي توقعت تقول انه امير متفق هو ابوه حتى يكشفون سالم وزوجته صابرين انهم دا يبوقون بابوهم ودا يبوقون همينه بحسابات المحل. اكيد باكر موجود وراح نشوف. هاي التوقعات الاثنين، انه اكيد انه هو توفى، بس اكو توقعات ثانية يقولون انه ابو سالم وامير متفقين على سالم حتى يكشفونه ويكشفون بوقه للمحل.